السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، يا أغلى وأحلى أخوات. كي دايرين صحاباتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي وانتم في تمام الصحة والعافية، وتكونوا إن شاء الله في أحسن الأحوال نتوما وليداتكم ووالديكم وكاع الناس اللي عزاز عليكم يومنا الكريم. عرفتوا البنات راني كنبغي نبدل هذه المقدمة، ولكن كندور حتى كنعيا وكنلقاها هي اللي كاينة في فمي. غير قبلوا عليها وصافي، فيها دعيوات وفيها داك الشيء اللي عطا الله. المهم اخواتي غنبارطاجي معكم الفطيه ديال اليوم، وماشي غير الفطيه، فيه بزاف ديال الحاجات اختي زوينين. نتمنى انكم تكونوا على خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. شوفوا تبارك الله، رمضان دغيا داز اليوم اللي كنمونطي لكم فيها التاسع وغدا العاشر. فيا ربي يا ربي نكونوا من الناس اللي تعتقوا الرقاب ديالهم، ويا ربي تغفر لنا ذنوبنا فيه. ونوصيكم اخواتي غير جاهدوا وتشجعوا، راه دايز كيجري. المهم اخواتي، هنا خارجه انا والوالده ديالي. فقط جمعت الدار واحد الجميعه، وقلت لها يلاه من نهار جيتي ما خرجتي. كان في العشيه غير هكذا التراوح وكنرجعوا للدار. بنهار ما كنخرجوش. قلت لها اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا هكذا بنهار، نجيبوا واحد الطويره ونجيبوا معنا داكشي اللي خاصنا. اول حاجه دخلت البيم، تصادفت اختي مع هاد الكارطونه رمضان اللي دايره بيم، دايره فيها 200 درهم، فيها باكيات اتاي، باكيات القهوه، جوج ديال المطيشه، جوج ديال الحليب. ودايرين فيها كيلو د العدس، نص كيلو يمكن شعريه، نص كيلو والحمص. هانتوما البنات، والزيت، السكر، ودايرين فيها خنيشه ديال الطحين. المهم بالنسبه لعائله صغيره هذا ثمن مناسب، بحال تقولوا دايرين فيها شي تخفيض. واللي عجبني البنات هو هاد ورقه الفيلو، كنت خديتها البنات انا فاش خدمت ديك المعسله ب 21 درهم، في بيم داير لها غير 15 درهم، زعما بالنسبه للاخوات اللي كيبغيوها. وكاين هاد العرض ديال الزبده حيوانيه فيه 250 غرام، جوج البنات يعني نص كيلو، قولوا 45 درهم. صافي البنات، جيتي على قبل هذا الطون هذا اوسيانوس، خديت هذا اللي فيه 3 ديال 21 درهم، صراحه الله زوين، جاوبتو داك المرة تسالى وعاود تزوجت. ودايرين فيها البنات حتى الحكيك الكبير هذا تبارك الله. واش البنات فيه شي 500 ولا 600 ولا 400، المهم ما متاكداش، ولكن راه تبارك الله فيه. دايره البنات هذا ب 37 درهم باش داير. صافي اخواتي هادشي اللي خديت. اوليغون خواتاتي ضروري تقبات ليا وحده وبقات ليا وحده، عرفتو في هذا رمضان الا ما درتوش اختي ليغون. بالنسبه للاخوات اللي بحالي ما عندهمش اختي غسالات الاواني، عندنا جوج غسالات اختي تهلاو فيهم جديدات. ليغون اختي عرفتو راه غيحراشو بزاف بزاف بزاف، باش اختي يجي العيد يلقى ديالاتنا طابين، مدوهم للحنه اختي وهما طيبين وزوينين تهلاو فيهم. شريت اختي ليغون، كيعجبوني هاد ليغون، واخا زادوا فيهم ولاو كيديروا دابا ب 14 درهم ونص. ولكن زوينين صراحه الله كيصبروا. المهم انا كيديو ليا البنات شهر. صافي خلصت اخواتي وخرجت. دزنا اختي خرجنا من البيت مشينا عند مول التخفيضات، مي كيعجبها هاد مول التخفيضات ديال 5 دراهم لينا، شحال من حاجه خداتها داتها لدارها من هنا كيعجبها هنايا. وتا انا البنت خديت هاد لي بواط الصغيورين، كنبغي نعطي لبنتي هكذا شي صوص ولا شي حاجه، وما كنلقاهمش. كانوا عندي وحدين مع دوك لي بواط الكبار وضاعتهم. صافي خديت وحيده، جبنا دويره عنده وليده وقشات حتى هي مزيانه، راكم عارفين حنا العيالات كيعجبنا بحال هاد الشيء. صافي البنات وخرجت، جيت لواحد المحل حتى هو كاين نيت في الشارع ديال الحسن الثاني. هاد المحل البنات كيدير الحوايج ديال البال، السباديلات بالخصوص. البنات هو الحوايج عنده قلال، ولكن بالخصوص هو معروف بالسباديلات وبالصنيدلات، وديما ماما كندوز عنده كيكون عنده البنات هميزات واعرين. ولقيت عنده البنات واحد الهميزه وقلت غادي نبارطاجيها معاكم، بالخصوص الصنيدلات ديال البنيتات الصغار. المهم البنات راه كاينين ديال الدراري والبنات، انا سمحوا لي كرتي على البنات حيت عندي البنيتات بقيت كنقلب لبناتي وكنصور لكم. صراحه الله لقيت صنيدلات زوينين، كاينين الحاجه اللي ما ملبوساش نهائيا، يعني كتقلبي السميله ديالها كتلقايها باقا جديده، وكاينه عاوتاني اللي ملبوسه غير باقا نقيه. فبقيت البنات والله لا بقيت شي نص ساعه وانا كنهبش حتى لقيت اختي واحد الصنيدلات. عرفتوا البنات خصوصا دابا شوفوا هذه شحال زوينه، دابا باقا جديده، شوفوا ديال اش ام. خصوصا دابا البنات جاي العيد وديما كنحل ليهم في الصنادل بناتي ديما. داكشي اختي ديال السويقه كتجيبيه اليوم تيتقطع لك غدا، صراحه الله باش كتبغيها بثمن مناسب وصحيحه ما يمكنش معادله غير متوازيه. خصك الا بغيتي شي حاجه كاليتي وزوينه كتشريها غاليه، بغيتي اختي باش تقضي راه دغيا اختي كيمشي. ولكن اختي في هذا الشيء د البال كتلقاها يا اختي ميزات بحال هاد الصنيدلات لقيتهم عجبوني البنات. كاين اللي ما ملبوساش كما قلت لكم مره، بقيت اختي كنهبش
ما لقيتش اختي لبنتي الكبيره، لقيت غير بنتي الصغيره، ولكن صراحه الله ما تزاقلتش عليهم. خديت اختي داكشي اللي بغيت. المهم باش البنات وقلبت مزيان، صافي البنات ورجعت هنا في حالتي للدار باش نرتاحوا شويه، باقي تابعنا الفطور، باقي تابعنا شحال من حاجه. صافي اصلا الوالده كتبغي الظهر انه يلقاها في الدار. هنا كي جيت قلت ضروري ما نبارطاجي مع البنات شنو خديت اختي هاد الصنيديله هادي زوينه وكتبان ليا صحيحه بالنسبه هادي يوميا. قلت دابا جاي الصيف، يعني خديت ليها واحد 3 الصنيدلات، قلت تبقى تضرب بهم. شوفوا البنات هادي راه ما ملبوسيش نهائيا، شوفوا السميله ديالها ما محكوكه، ما حتى شي حاجه، وصحيحه بالنسبه لهذيك الماركه ديال بيو لايف. ما عرفتهاش، المهم ما عرفتش زعما واش شي ماركه معروفه ولا لا. راه باقا بالتيكيته ديالها، التيكيته ديالها عاد محيده، يعني جديده. بالنسبه للاثمنه اخواتي كيقول لك كل حاجه وثمنها صراحه الله، واخا كيغلي شويه ولكن راه كيجيب شي حاجه مزيانه، كيجيب شي حاجه زوينه. هادشي اللي كيعجبني عنده، ماشي ديما كيكون داكشي، ولكن مرة كندوز مرة كنتصادف مع هكذا شي حاجات بحال هاد الصناديله البنات هادي. ما بغاش يتنازل على اقل من 120 درهم، ولكن البنات تستاهل، يعني بحال شريتها انا جديده لبنتي وخديت البنات مازال الاخرين خلاهم ليا رخاص. هادو البنات ب 80 درهم. شوفوا هذه حتى هي جديده، هذه قلت ان شاء الله هكذا في العيد الا خديت ليها شي كسيوه ولا شي حاجه. ها نتوما هذه ديال اش ام، باقا جديد، هذه ما ملبوساش نهائيا، حتى هي راه بالتيكي ديالها ب 80 درهم البنات باش خلاها ليا. ها نتوما زوينه هكا، تجيها مع كسيوات، تجيها مع شحال من حاجه الا بغات تلبسها، جات قدها نيشان. هانتوما البنات انا بعدا حمقاتني هادي والله الا فنيونه، حتى داك السكاش ديالها باقي صحيح، يعني كيلصق مزيان. صافي البنات هذه خديتها ليها، قلت هكذا مازال ما عرفتش، مازال ما خديتش اليوم صراحه طلع حويجات ديال العيد. تنقول ان شاء الله ديك 10 ايام اللي كتبقى في الاخر عاد كيبداو كيبانوا حويجات جداد وهذا. وخديت ليها البنات هذه حتى هي فنيونه، عجبتني هكذا باللوينات، باش ملي كتلبسيها مثلا شي لبيسه كتكون كتجا داك اللوين اللي فيها. انا اصلا ديما كيعجبوني هاد الصنيدلات اللي فيهم اللوينات. والسميطه ديالها روز في الذهبي، باقا نقيقيه البنات، فنيونه كيف كتشوفوا، ماشي قاصحه البنات. السميله ديالها طيطبه، هانتوما كيفاش كتشوفوا. هادو راه ما بنبوسينش نهائيا بحال هكذا. والله البنات تهنيت ليها في رجليها، وقلت ان شاء الله نعاود ندور مره اخرى ونعاود نشوف حتى لبنتي الكبيره الا لقيت عاوتاني جاب شي حاجه. ما لقيتش البنات راه كنهبط حتى للسوق ديال القايه ديال دواجبه، راه كيكونوا فيه. انا في الصنادل ما كنبغي دائما ناخذهم ليهم ديال هكا ديال برا، كيكونوا صراحه الله صحاح. وبيني وبينكم والله الا بارد ليا راس، لانني ديما كنت كنوحل ليهم في الصنيدلات. دابا البنات غادي ندخلوا نبدلوا هاد الكويزينه شي شويه ما تبقاش اختي متيوله، ندخلوا نقلبوا باباها. وصلت الوقيته اللي غادي ندخلوا نوجد فيها الفطيه. ما دخلتش البنات بكري، الجهد بدا كيتقادا غادي ندير ان شاء الله شي حاجات اللي بساط وخفاف وظراف كيف ما شفتوا. ولكن قبل منهم البنات بغيت نبارطاجي معكم واحد الحاجه زوينه اللي هي البنات هاد اللحسه الملكيه للنساء. ماشي البنات عاد وصلتني شي ايامات، ولكن تبديتها وهذا عاد باش بارطاجيتها معكم. كيعجبني الحاجه يعني جاوبه فاسي عاد نقدر اختي نبارطاجيها. المهم اخواتي هذه خديتها من عند المتتبعه ديالي، اللي عقلتو اللي كانت صيفطت ليا مواد جميليه وهذا. صراحه الله كتحط من يديها غير داك الشيء، نقول لي انا الذهب، لانها تبارك الله جاوبت كاع المنتجات ديالها زوينين. المهم اخواتي صيفطت لي هاد اللحسه. شوفوا غيقولوا لي بزاف البنات لطيفه انت اصلا عندك الوزن زايد وبغيتي اللحسه. لا البنات شوفوا قلتها ليها الا كنتي غتصيفطي لي اللحسه انا ما محتاجاش الوزن الزايد، ما محتاجاش نزيد. وكنعرف ان اللحسه قالت لي شوفي هذه ما تخافيش منها، ما فيهاش اختي دوك المكونات اللي غادي ينفخوك دغيا ولا شي حاجه. خصك تعرفي فوقاش تاكليها. بحال دابا البنات انا هذه كنستعملها معلقه موا السحور. شوفوها بديت منها كانت عامره حتى لهنايا، من موا السحور حتى كنصحها عاد باش كناخذ معلقه. كتعطيني اختي الجهد في النهار كامل. والله راكم عارفين البنات مع فقر الدم وهذا، مسكينه قالت لي انا غادي نصيفطها لك. والله ما باش ما نكذبش عليكم، هي بغات تعطيها لي وانا باش نرد ليها الجميل ديالها، قلت لها بارطاجيها لك.
صافي البنات المهم كما قلت لكم، هي اللي بغى يزيد الوزن، اللي بغى يقوي المناعه، الناس اللي عندهم بوم زوي. وانا بالضبط خديتها على فقد الدم. راكم عارفين الناس ديال فقد الدم كنعانيوها البنات، راه كتولي شادك واحد السخفه، كتولي كتوعدي. فداك الشيء علاش البنات انا كناخذ غير معلقه صغيره مع الصحو باش هكذا ما نزيدش ناكل عليها. ولكن الناس اللي باغيين مثلا يصححوا ولا يزيدوا في الوزن راه كياكلوها مثلا قبل الفطور قبل السحور، كيبقاو ياكلوا عليها. يعني غتفسح لهم الشهيه. وعاد المكونات تبارك الله، دوك المكونات اللي قالت لي فيها راه ما يمكنش ما تعطيكش الطاقه. وما حتى الا تزاديتي في الوزن كتكوني تزادي على الصح. مسكينه هادي وصيفطات لي هادي لبنتي، حيت هادي اخواتي راه ما كياكلوهاش الاطفال وداك الشيء. هادي راه تقريبا ما بداش 15 عام عاد يقدروا ياكلوها. وعاد ان ممنوع على النساء الحوامل، يعني باش نقول لكم المعلومات اللي قالت لي. وهذه اخواتي صوبتها لي مسكينه لبنتي. كانت شافت الفيديو ديال بنتي فاش كانت هرسات وهذا، وقالت لي هذه صوبتها لك يعني صالحه لوليده 9 اشهر. البنات كامله تبارك الله مكسرات، فيها إلان، فيها بزاف ديال المكونات وجدتها ليا. وكنعطيها لبنتي هكا تعاونها في العظيمات ديالها. وهذا صراحه كنعطيها لهم بجوج، كنعطيها للصغيره والكبيره، لان قالت لي ما فيهاش امنه، ما فيهاش زعما شي حاجه اللي غتلعب لهم في هرموناتهم وهما باقيين صغار. ماشي بحال هذه فيها شي اعشاب، وهذا يعني اللي انثويه راكم عارفين. يعني تقدر تزيد لك في مناطق بحال راكم عارفين المناطق الانثويه. هذه ما صالحاش للوليدات الصغار. تنقول لها شكرا لك بزاف بزاف لهذه خطيك، وقلت نبارطاجي معاها بالنسبه للاخوات اللي بغات تاخذ عندها ولا شي حاجه، راه تاخذ راه رقم طالع ليكم. وصيفطت لي صراحه الله حتى واحد الحاجه مسكينه الله الا كنشكرها بزاف. صيفطت لي هاد الزيت ديال تساقط الشعر. المهم وحده مازال ما بديتهاش، وحده راني بديت هذا شي 2 مرات، حيت قلت لها عندي هذا المشكل ديال تساقط الشعر. وصيفطت لي هاد الزيت. المهم درتها دابا 2 مرات. النتيجه قالت لي كتبان. انا متاكده لان كاع داكشي اللي جاوبت عندها تبارك الله زوين، خصوصا دوك المنتجات ديال العنايه بالبشره. هذا والله الا قلتها غيتسالاو لي وغنكومونديهم عندك ان شاء الله. هاد المره انا غنخلصهم. كدير قلت لكم زعما داكشي طبيعي وزوين. هاد الزيت راه زوينه بالنسبه للاخوات اللي كيعانيو من تساقط الشعر، حتى هي كديرها. راه اللي ما دارتش ترجع للفيديو تشوف كاع دوك لي برودوي اللي صيفطات ليا. صافي اخواتي المهم قلت نبارطاجي معكم هاد المقطع، عاد نبداو ان شاء الله في الفطور ديالنا. وانا اول حاجه بديت بها صحاباتي هي غادي نصاوب واحد المخيمات باش غادي نديرهم ان شاء الله معمرين بواحد الحشوه اللي بارده ساهلين وسريعين ودغيا غادي يوجدوا لي البنات. واخا اختي دزتها لقيت الدنيا عامره بالمخامه، ولكن انا كيعجبني اختي نقد الحاجه ديال داري ونعرف اختي شنو عطيت لوليداتي. المهم البنات شوفوا، باش دغيا يتفاعل لي هاد العجينه وتخمر. هنا خديت اختي معلقه صغيره ديال خميره الخبز ودرت معها واحد المعلقه ديال السكر وخويت عليها المدافي حتى تجانست مع بعضياتها. الطريقه كتخلي الخميره دغيا البنات كتفاعل وكتطلع لك العجينه دغيا، ما كتبقايش تما تسنيها النهار كامل. صافي عجنت دوك المخيمات بطبيعه الحال. درت البنات غير شويه غير قياسي، درت زلافه ونص ديال الدقيق الابيض وزلافه ديال الفينو، زلافه مع معاش باش ما كيعجبنيش البنات نكثر، ندير غير قياس ديال نهار واحد. ولا شربت شي حاجه هكذا قليله نعاون بها في نهار اخر. والعجين بطبيعه الحال ديال المخيمات باش يجيو معكم ناجحين وزوينين تكون مرخوفه اختي العجينه، ما تكونش قاصحه باش كيجيو هكذا مفيشفشين وكيتحلوا من الوسط. ما تكونش العجينه ديالهم قاصحه وخليها ترتاح حتى يضاعف الحجم ديالها. صافي اخواتي انا غطيتها وخليتها. عاد دابا غادي نبدا في الفطور ديالي. المهم هنا غادي نصاوب لاصوب. بالنسبه لاصوب اخواتي غادي نديرها معكم بعجاله لان ديجا مبارطاجيها معكم، ولكن مبارطاجيها معكم بدون اللحوم. دابا هذه اخواتي غادي ندير فيها شويه ديال اللحم. شلطت بصيله صغيره، درت معها تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وقتيت واحد الطريف هكا ديال السدر. شحات اختي داك الطريف ديال السدر مع شويه د المليحه وشويه د الابزار وشويه ديال السكنجبير. الا كان عندكم شي بهارات بيضاء بحال البزار ابيض ولا شي حاجه ديروه، ما ديروش البنات الخاقم حيت الصوبه كتجي لونها ابيض. صافي اخواتي شحات اختي داك الدجاج خليته يتقلى، وزدت واحد 2 حبات كبارين البنات ديال البطاطا قطعتهم هكذا غير عشوائيين، درتهم حتى هما تقلاو واحد شويه مع ديك الزبيده. ومن بعد صافي غادي نبلل حتى يطيب ليا الدجاج ديالي وطيب ليا البطاطا ديالي عاد باش غادي نرجع. وسلقت هنايا شويه ديال الخضيره باش غادي ندير واحد السلطه بارده مسلوقه. درت فيها شويه خيزو شويه الجلبانه والبطاطا خليتها على جنب حتى تغلى ليا هادشي كامل. وضفت معها حتى شويه د لي باط. درت البنات غير داك لي باط اللي موجودين عندي، درت ديك المجيعبه صغيره
كتجي زوينه هكذا في لي باط. والبطاطا راني قطعتها وحطيتها حدايا. شوفوا البنات والله الا خدمت بواحد السرعه وخدمت هكا بالترتيب، راه دغيا دغيا ساليت الفطور ديالي. انا غادي ندوز باش غادي نوجد الطويجين غندير البنات هي واحد الطويجين خفيف وبنين. غنديرو البنات غير بالصوص ديال المطيشه. خديت واحد البصيله حكيتها وغادي من بعد نضيف ليها الصوص ديال المطيشه. غادي نضيف ليها التوابل المليحه، الابزار، الثومه، الخرقوم، ربيع، وغادي نضيف واحد شويه من البهارات ديال الكفته، حيت البنات هاد الطويجين غادي نديرو ان شاء الله بشويه الكفته. صافي ورديت هاد المكونات كاملين اللي تقلاو من على خاطرهم تيتعلقوا مزيان. صافي خواتاتي وجبت هذيك الكفيته ديالي اللي غادي نصاوب. المهم البنات ما كتبقى لي غير واحد شويه ديال الكفته كنت جبدته وطلق هنا البنات باش كتجي لذيذه وكتجي البنات ديك الكفته ما كتجيش ناشفه وفي نفس الوقت كيتزاد لك اختي في الكميه ديالها. حكيت فيها واحد الخضيره، شويه د الخضيره خيزو اختي وقايعه، وضفت هنا شويه ديال التوابل ديال الكفته. ضفت البنات حتى شي حاجه، هنا ضفت غير التوابل ديال الكفته لان باقي غادي الشيء غيمشي لاصوص. فما كثرتش البنات التوابل وشويه ديال التحميره باش تعطيني اللون وما تبقاش تبان ليا ديك الخضيره هكذاك. صافي البنات شديت هادشي كامل عجنته مزيان وصايبت منه واحد الكويرات وحطيتهم اختي على جنب تشربوا ديك العطريه. وجات العجين ديالي بعد ما ساليت تقريبا الصلاد والصوبه والطويجين، داكشي كله بديتو. صافي رجعت العجينه ديالي بعد ما ضعف الحجم ديالها وبانت لي تبارك الله خمرات. هنا بديت كنخرج منها داك الهواء وباسهل طريقه غادي نصاوب المخيمات. الطريقه اللي كتعرفوا اسهل حاجه هي انني غادي نسرح هادشي كله وغادي نقطعو بالمدلك. هذيك كنت غنديرهم دائريين ولكن هذيك دائريين كتخليك تعاودي ترجعي باللور. انت كتقطعي وكتشيط لك العجينه وتعاودي عاوتاني تدلكي وتعاودي عاوتاني وتبقاي هكذاك. لا المربعين اختي من الاول كديري واحد الشكل مربع وكتقطعيه مربعات وكتنوضي في حالتك. صافي كنقلب البنات على السهل والسهل. صافي اختي هزيتهم يختموا ورجعت للصوبه ديالي بعد ما طاب لي اختي داك الصدير الطيف ديال الصدر ديال الدجاج وطلق البنه ديالو. والبطاطا بطبيعه الحال حتى هي طابت. راكم عارفين ان الدجاج فاش كيكون في الكونجيلاتور دغيا كيطيب. صافي حيدتو سقطاتو مزيان، حيدتو على جنب وشديت اختي ديك البطاطا طحنتها بالميكسور مزيان رجعت ليا متجانسه واحد الخليط واحد. وحكيت واحد الخيزويه هي وقايعه على الطول. خيزويه اخواتي وقايعه حكيتهم على الطول وحيت دغيا كيطيبوا الا كانوا محكوكين ما غاديش يديو ليا الوقت بزاف. ضفتهم في الاخير ديال هاد الصوبه هادي، خليتهم ميم با واحد 10 ديال الدقائق، حركتهم هكذا شويه وخليتهم جابوا ديك الغليه ديالهم طابوا. ومشيت لداك الطيف ديال الصدر حليته البنات درت ليه التفكيك شريطه بشريطه باش يجيني هكذا في ديك لاصوب. شتو البنات حليته مزيان. دابا عاد باش غادي نزيدو لديك لاصوب لحقتها طابت ليا ديك القريعه هي وخيزو. عاد بديت كنضيف هكا شويه الشرائح ولكن قبل ضفت شويه ديال الربيع عندي وضفت واحد شويه ديال الكايمه باش كتزيد تختار ليا هاد لاصوب ديالي وكتزيد تبنان. كايمه ديال الطبخ اللي ديجا بارطاجيت معكم خديت ديال الكاستروميكس. البنات صقات زوينه هاد الكايمه والاجمل فيها انها كتبقى معاك مده طويله في الثلاجه، يعني ماشي ديك 3 ايام وكدير، يعني كتبقى معاك حتى ل 15 20 يوم. غير ما تكونيش مثلا تحليها تسديها سور بلاص وترجعيها للثلاجه. شوفي البنات زدت شويه بان لي بحال الا قلت زدت شويه. صافي حركت مزيان. عاد من بعد دابا غادي نطيف هذوك الطريفات ديال الدجاج. غادي نخليها اختي تجيب الغليه وصاليت هنا الصوبه ديالي غادي نخليها حتى نبغي نحط عاد نسخنها. هنا المخيمات ديالي رجعت سخنت نطيبهم اخواتي غير في البلاك حيت هما مربعين وغادي الا درتهم في المقله غادي يضيعوا ليا شويه الوقت حيت هي ضيعه ماشي بحال البلاك هكا غادي تساعدني. سخنتها البنات مزيان والمخمار ما خليتوش بزاف، خليته ميم با البنات غير على ما ساليت ديك لاصوب باش قديتها وفتفت داك الدجاج. صافي وبديت كنطيب لانه الخمار الاولى صلاه النبي هذيك هي الاساسيه، اما الثانيه راه كيعاود يطلع فيها غير شويه وبداو الطياب ديالو. صافي البنات عرفتوها كيبدا كيتنفخ لك السور بلاص. وعاد ان هاد البلاك تبارك الله الطياب ديالها زوين بالنسبه للمخيمات. دغيا كيطيبوا ما كيديوش الوقت بزاف. صافي
دغيا سبيتهم البنات حيدتهم في الطياب كيف كتشوفوا. وما حد كانت هذيك البلاك باقا سخونه، جبت اخواتي هذيك الكفيته اللي صايبت غيجي قلت لكم هذاك الطاجين اختي مختلف، عرفتوا البنات غيجي زوين. شتيت اختي هذيك البلاكه بالزيت باش هكا يجوني بحال مقليين. واللي ما عندهاش مثلا البلاكه دير غير مقلاه تكون ما كتلصقش ودهنها بالزيت وتصوطيهم فيها، عاد طاميهم في ديك لاصوص راه كيجي واحد الطاجين بنين ديال بصح. صافي صوتيت اخواتاتي هذيك الكفيته، نقصت ليها من الحراره لان كنديرها في الاخر ديالها باش يطيب ليا المخمه، ولكن في الكفيته باش ما تطحقش. دغيا البنات نزلت ليها شويه الحراره واخا كانت هنا باقا سخونه. صافي وبديت كنطيب فيهم حتى هي ما داتش ليا خواتاتي الوقت بزاف. ودزت باش نصاوب الحشوه ديال المخيمات. هاد الحشوه البنات كتجي باده وسهله وزوينه. درت فيها البنات واحد جوج ديال البيضات، درت فيها شويه د المايس وواحد خيزويه محكوكه، واحد العلبه ديال الطون وشويه البنات ديال لدن دفيمي. هادشي كله البنات كان عندي في الدار، يعني حتى شي حاجه من باستثناء الطون هو اللي جبت البنات من بيم. وبطبيعه الحال قطعت واحد الخصيصه، قطعتها لطريفات صغارين، هي الاولى صبقتها. وتقدروا ديروا زعما تزيدوا فيها شحال من حاجه اللي عجبكم تقدروا ديروه فيها. صافي البنات خلطت هاد المكونات مزيان، وهنا غادي نجمعها بشويه ديال الجبن. اللي ما عندهاش الجبن تقدر دير مثلا فرماج مربع وتزيد عليه واحد المعلقه ديال المايونيز. انا البنات غادي نجمعها غير بواحد جوج معالق هكا ديال الجبن، راه كتجي لذيذه. وزيدوها البنات واحد العصيه ديال الحامض. انا نسيت اختي ما زدتها، مرفه كنديرها فيها ولكن هاد المره نسيت ما زدتهاش. صافي خلطت هذاك الشيء كامل، معستو مزيان وعمرت به المخيمات ديالي. وهنا عمرت المخيمات ديالي مع تبارك الله كيجيو مهويين البنات، حيت تبارك الله كتكون الخميره العجينه موخوفه كيجيو مهويين وخفيفين، والله الا بحال تقول خبز ديال الشاورما. عمرت اخواتي هذوك المخيمات كيف كتشوف حيدتهم عليا، وانا كنت وحشت العصير ديال الخيزو الليمون. عصات الليمون وخويتو عليه وزدت واحد شويه ديال القرفه وطحنت اختي عصير ساهل وسريع. وديك الخضيره ديالي بعد ما بردات خويت عليها الماء البارد وخشيت اختي في الثلاجه تنشفات وبردات. درت ليها اختي شويه ديال المايونيز فقط، وحطيت اختي ناكلوا شويه ديال الالياف باش مصيراتنا شويه يطلقوا. هنايا داك الطاجين اختي خليته هنا تقرب الاذان د المغرب، بعد ما تعلكات ليا ديك لاصوص اللي صايبت هزيت هذيك الكفيته ديالي سخنتها اختي في البانيني، بايصيتها شويه باش تزيد تسخن وحطيتها فوق ديك لاصوص. عرفتوا البنات كيجي واحد الطويجين رائع ديال هاد الكفيته مع لاصوص. درت من فوقها شويه د الزيتون، شديت البنات داك الزيتون وخويت عليه شويه د الماء طيب باش ينقص ليا الملوحه ديالو بحال تطلق. صافي ودرت من فوقها شويه د الزيتون اختي وحطيت داك الطويجين. اغلبيه الطاجين اللي كنحط كاين اللي كيقيسو كاين اللي ما كيقيسوش، اللي ما قاسوش كنعاودو نتعشاو به. المهم انا كنوجد كل شيء هكذا في الوقيته ديال الفطور. شفتوا البنات كيجي واحد الطاجين خويسه وزوين. وهنا البنات جبت واحد شويه د البسيطلات من دوك اللي وجدت البنات قبل رمضان فاش في التحضيرات، جبتهم دغيا حمرتهم درت عليهم هكذا شويه ديال العسل ووصيتهم بشويه ديال اللوز فيلي. صافي البنات كان هو هذا الفطيره ديالنا، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. صافي هادشي اللي قسم الله فطيره اختي. انا كنا كنتسناو الاذان الوالده صافي خرجتها قبيله كنت طبيعه سخفات مسكينه الله يسمح ليا منها. صافي البنات نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله. ما تنسونيش من لايكاتكم، ما تنسونيش من تعليقاتكم الزوينه، ومع السلامه.